السلام عليكم. آه، لي مونبر ديال الجروب. دونك نتسناو الناس يطلعوا شويه. دونك هذا غير لايف درتو، زعما ما كاينش شي سوجي بارتيكولي بور كومونيكي ان بو مع الناس تاع المجموعه. باردون، اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه، شي طلب، افيك كون بليزير، سي جوست بور كومونيكي. اخر مره كنت درت لكم لايف في المجموعه كنت شويه معصب على الناس اللي خرجوا في الحجر الصحي. دونك قلت ما نبقاش نتسنى تنكون معصب على ندير لايف. بون بغيت ندير هاد اللايف هذا جوست بوغ لا كومونيكاسيون. اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه افيك كون بليزير. هاد لو لايف ما كنت لا بلانيفي ليه ما والو، دونك جات غير هكاك الفكره، ما رديتهاش لبالي. اعضاء المجموعه غاديين وكيتزادوا، ما عمرنا درنا حتى شي حاجه، فهمتي؟ عمرنا درت شي حاجه لهاد المجموعه هادي، كان اكسبتي الناس وكان اكسبتي لي بوست. ايوا قلنا نديرو هاد اللايف هذا باش بو ان بو دو كومونيكاسيون. الحمد لله ما طاري والو، شي حاجه معصباني هاد المره، كلشي بخير. دونك الا عنده شي سؤال ولا شي حاجه افيك كون بليزير. شي سؤال على لي زونتروتيان دومبوش، على لاشين، على لو سيت، على اللي بغيتو. هادي سي اون سيونس دو كومونيكاسيون اوفرت اميكال كيفما ديما، بويسكو لو جروب مجموعين فيه الحمد لله غير بيناتنا دوبي توجور. و بوغ انفورماسيون الدراري، زعما واحد السؤال كيجيني هاد الايامات بزاف على ود لي زونتروتيان. راه بغيت نقول لكم بلي راه لي سونتر دابيل كونتينيو دو ريكروتي. دونك الناس اللي باغيين يبوستوليو اي تو، دونك ils peuvent le faire. لي زونتروتيان كيدوزو بزاف الخدامي ابار لي سونتر دابيل. دونك الدنيا راه ما حابساش، فهمتيني؟ صيفطو لي سي في ديالكم، قدو الامور ديالكم و فهمتيني، الواحد يطونطي لا شونس ديالو سون بروبليم. الوغ اللي عنده شي سؤال الدراري غير يحطو سون بروبليم، زعما ما كاينش مشكل. واحد الشركه داروا ليا اونتروتيان، وفاش بغيت نسول على الصالير قالوا لي حتى تسالي شهر ستاج ونقولوا هذيك. بيلوجو، لا ما عرفتش دري ولا بنت، ما غادي نجاوبك. مؤخرا، ولا ماشي مؤخرا، ديك واحد العام ولا عامين، كان جاتني واحد لونتروتيان حتى انايا. باقي عاقل شركه في الرباط كدير داكشي، ما عقلتش بالضبط. كانوا باغيين ان ريبريزونطون كوميرسيال على كيبيعوا السوايع، لا كيديروا لورينتاسيون اكاديميك للدراري، ديال الدراري في الرباط. بعباره اخرى شنو هو؟ بحال انت كتمشي لان سونطر باش دير لورينتاسيون ديالك، زعما واش دير لو ان سي جي ولا تمشي تقني ولا اكسيتيرا. وانا غادي نكون محطوط تما باش نبيع لك شي ايكول، فهمتيني؟ وكنت كنت انا نورمالمون خاصني نتخلص فاش لو دوسيي ديالك في ليكول غادي يكون صافي مسالي، يعني خلصتي لا مونسواليتي يعني. هما باش تعرفوا هاد لو بيزنس انا ما كنتش عارفو كاين، مي ها هو كاين في الرباط. يعني انت كتمشي على اساس انهم غادي ينصحوك، هما لا، هما ديغيير عندهم دي زيكول تيخدموا معاهم بوغ دي كوميسيون. باقي عاقل دوات معايا واحد لونتروتيان كي دوري براتيكمون واحد 20 مينوت، وقالت لي كيل سون تي بريستاسيون سالاريال. قلت لها لا، قلت لها جو لو سالير سي افو دو ملو دير، انا ما نقولكش لو سالير ديالي اللي باغي انايا. قالت لي شحال كتوشي دابا؟ قلت لها ماشي سوقك. المهم بقينا غاديين هكا. قالت لي شوف، راه الا ما قلتيش ليا لو سالير اللي باغي ولا شحال كتوشي، راك ما غاتكملش معنا لو بروسيسوس دو ريكروتمون. قلت لها اول حاجه انا ما قلتلكش قبليني، قلت لها انا ما قلتلكش انا، فهمتيني؟ قبليني دوفيس. انا قلت لك ما نقولكش لو سالير ديالي، يعني باش انك تحرميني من لو بروسيسوس دو ريكروتمون. ما عرفتش علاش، زعما شنو فاش خسرت ليك انايا لو فات كو، فهمتيني؟ ما نقولش لو سالير ديالي راه من حقي. ثاني حاجه قلت لها فاش كتمشي لان سوبر مارشي وتيحطوا لك ان برودوي حدا بعضياتو، راه تيكون لو بري ديالو اكوتي، ماشي كيقول لك شحال انت باغي تخلص هاد لو برودوي وابخي هما كيديروا لو بري ديالو.
و سي باغي بوغ توا اختي بيلو ولا خويا بيلوج ولا الواحد فاش كيدير ان بوست راه تيكون حاط حداه لو بري ولا لو سالير ديالو، الا قدرنا نديرو هاد التشبيه هذا. دونك هادو هو الاجابه اللي خصك تجاوبي. قولي انت ماشي غتجي تضرب بيا شهر، داكوغ، وفي الاخر تعطيني 1000 درهم باش نمشي باش نزعف ونمشي في حالاتي. سوا دير لي ستاج دو بري امبوش، سوا دخلني اخويا بكونطرا ديالي بداكشي اللي كيعطيك القانون ديرو، اللي هو شهر ونص غونوفلابل اون سول فوا ديسي، ولا دير لي كونطرا انا بيك يا ستاج. ولكن باش تقول لي اجي ستاج، حيت حنا في المغرب ما عندناش ان كونطرا دو ستاج، حتى حنا ما كيديروا. مازال في فرنسا كاين ان كونطرا دو ستاج، يعني مصايب كتصايبو انت وياه بلو صالير ديالو ايتو. ولكن باش تقولي لي خدم معايا شهر فهمتي وابخي غنقول لك لو صالير، هادي ما كايناش في حتى شي بلاد هادي، وما تقبليهاش باسكو غير ضرب بك شهر وغادي يصيفطك في حالاتك، ونتمنى نكون غلط. دونك هذا هو الاجابه اللي يمكن اللي انا كنت نعطيها بلاصتك. غادي نقول ليه خويا فاش كتمشي لان سوبر مارشي راه كتلقى له برودوي حدا لو بري ديالو، ماشي كتقول لي غندير البرودوي نخدم به شهر وابخي سير دي خدم شرب ديك قرعه المناضه، فاش غتساليها غادي نقول لك بشحال خصك تخلصني. لا، من الاول كنعرف راسي علاش داخل. اون بليس دو سا قول لي داك الشهر اللي غتخدمني واش شنو، واش غادي نفاكتوري من جيبي انايا؟ ما يمكنش. وصافي هذا ما كان. مراد السويد بوغ لو ديليغي ميديكال ضروري تكون موتوريزي. خويا ديليغي ميديكال سا ديبون دو سميتو دو سا ديبون دو سميتو كاع داك، مشات ليا من بالي. سا ديبون دو لابوراتوار اللي غتخدم معاه. راه بحال قلتي سونتر دابيل تا هما، فهمتيني. لي ديليغي لي سونتر اللي كيعطيوك ولا لي كابيني اللي كيعطيوك طوموبيل. نقدر نقول لك دابا كاع على ابعد تقدير، اخر ميزاجور عندي كاينين 3 في المغرب، ودي كابيني كبار وتيخدموا مع فهمتيني مع تيخدموا مع فهمتيني دي سونتر كبار ايتو. دونك اصلا بحال قلتي، بحال كتقول ويب هيلب ولا ستيتال في سونتر دابيل، فهمتي شي حاجه اللي صعيبه تدخل ليها، ساشون كرا ما صعيبه ما والو. فهمتي هادو هما كيعطوك طوموبيل وكيعطوك العالم، فهمتي داكشي كامل. كاينين لي بوتي فهمتيني، لي بوتي ديستريبيوتور بحال دابا انا مثلا، فهمتيني كنشد واحد العشبه، كندير واحد الجمعيه مثلا كتصاوب ليا واحد شبه دواء، فهمتيني، وداك الشبه دواء كنديه لان لابوراتوار كيفاليديه ليا، كيعطيني داك لو سيرتيفيكا بلي راه يمكن ليه يتباع في فارماسي تو، فهمتيني. دونك هادو تيكونوا غير بحال اللي قلت، بحال دوك لي سونطر دابيل اللي تيكونوا في بارطما ولا شي حاجه. هذا كيجيبك اصلا بان سالير محقور اللي هو 3500 درهم، فهمتيني. لا نوت دو فري ديالك تيكون داير لك غير واحد 30 ريال الكيلومتر ولا شي حاجه، فهمتيني. واسافار واش كتوشيها ولا لا. وهذا تيقول لك خصك تجيب معاك الطوموبيل ديالك انت، وتجيب معاك فهمتيني كلشي ديالك انت اكسيتيرا، تجيب معاك البورتفوي ديالك بارفو. واش فهمتي؟ باغ كونطخ لي غران فهمتيني سونطر فارماسيوتيك ولا لابوراتوار راه تيكونوا هما عندهم بارفوا لا كليونتيل ديالهم ولا اللي فوق، فهمتي كيكونوا هما موجدين لك لي رونديفو كوميرسيو ديالك، ولا فهمتيني كيكونوا هما عندهم ديجا، انت كتجي غير بحال كتمشي كتروبريزونتي الشركه بصافي، فهمتي. دونك نقدر نقول لك باللي ايفيكتيفمون ضروري تكون موتوريزي، وماشي اي موتوريزي، راه ماشي هما تيكونوا باكزيجين واحد لو تيب دو فييكول، تكون فهمتيني الطوموبيل يا اما جديده واقيلا يا اما عندها 3 سنين ولا شي حاجه بحال هكا. المهم عاطين دي كريتير، يعني ماشي عندك بيكانطو غتخدم فهمتيني ديليغي ميديكال. ولكن كيف ما قلت لك راه كاينين تما بحال لي سونطر دابيل، راه كاين اللي طالبين التعادل، اجي خدم واخا موطور، المهم اجي وقضي غراض وهذاك اكسيتيرا. ولكن رد بالك اول حاجه خصك دير هو تختار الاورغانيزم اللي غيدير لك فورماسيون، حيت ماشي اي اورغانيزم خصك دير عنده فورماسيون ديال ديليغي ميديكال. اول حاجه خصك تسولهم، كتقول لهم واش من مور ما غنشد لو ديبلوم ديالي شكون هما لي بارتنير ديالكم، واش غتدبروا لي في خدمه ولا لا. الا قالوا لك لا قول لهم بسلامه، ما عندك ما دير انت بانك فهمتيني تمشي دير فورماسيون وما يخدموكش. تو سامبلومون حيت انا عبد ربي راه مشيت تيليشارجا بي دي اف ديال فهمتيني ديال ميديكال، مع شويه لا ديمارش كوميرسيال نجيبك عندي 4 شهور لاصال نكون كاريها، وفي الاخر نعطيك اتيستاسيون. ولكن واش غدير ديك اتيستاسيون شي حاجه؟ لا. داكوغ. دونك سي لا كيسيون كيل فو سو بوزي. الناس اللي كيديروا فورماسيون ديال ديليغي ميديكال راهم كثار، يعني ما بقاوش دابا قلال، ولا بحال لي سونتر دابيل ولا فهمتيني كوم دي شامبينيون.
با كونطخ تقدر دير فورماسيون عند سونتر اللي ما غادي يخدمكش ابخي، غتقام عليك رخيصه بواحد 9000 درهم سور 4 موا، ما كتجيك حتى شي حاجه. مي غتنفعك بحاله وحده الا كنتي انت ديجا خدام وباغي داك الدبلوم ديرو غير سوكور، باش الله يسر الله يسر الى خرجتي من الخدمه ديالك يكون عندك فهمتيني اون غوت سوكور. بزاف دابا كيديروا هادشي، يكون خدام في بنكا ولا في سونتر دابيل ولا شي حاجه اكسيتيرا، وكتلقى ديجا حاط تحتو داك لو ديبلوم. اون سي جامي، اون سي جامي جونغ الا خرج من الخدمه ولا شي حاجه راه عنده اون التيرناتيف. فوالا. ما يديروش كاينين دي سوسيتي اللي كيديروا ستاج 6 موا نون ريمونيري اي ابخي كيديروا كونطرا ان ابيك. شوف اخويا مهدي، راه اونكور اون فوا راه سا ديبون. انا تعيط ليا لو سي بي تقول لي ستاجي عامين ابخي نخلصوك ولا ندخلوك ولا شي حاجه، غادي نمشي تحت لو سي بي هذيك. ولكن غتعيط ليا واحد الشركه عندها 4 البيروات وجوج بيسيات وتليفون وتقول لي اخويا ستاجي عندي 6 شهور، فهمتي راني مكلخ الا مشيت ونستاهل داكشي اللي غيديروا ليا. فهمتيني راه فاش كتعيط لك البارصه كتقول لك نحطك في البون دو توش عندي حدا ميسي وتبان مريح في البون دو توش، راه كتمشي واخا تكون ما عرفت شكون. راه الناس كانوا دايرين كارير، كانوا هما لي بيتور في دي فهمتيني في دي كلوب، وعيطوا ليهم الريال ساشون كو الريال التشكيله ديالها مطردقه، وكيمشيو وكيبقاو غير دي رومبلاسون. علاش هنا اون بار دو لا جيستيون دو كارير، il faut être intelligent. فاش تكون في الريال ولا شي حاجه تقدر تلعب غير 5 دقائق وتشد لك لا كارير ديالك. لو فات انك في الريال فهمتيني راه طلع الكوطه ديالك، فهمتيني ستاجيتي في لو سي بي مزيان، راك واخا ما تخلصتيش راك عرفتي لي ميثود دو طرافاي ديالهم، قستي فهمتيني سيت اون فورماسيون اخرى هذيك. ولكن انت صاحبي شركه كاريه بارتما ب 1500 درهم وجوج بيروات يطو فهمتيني، ومولا عنده ار دي زويت وتعيط ليا انايا خدم معايا شهرين. علاش؟ اللهم نبقى في دارنا، اللهم نبقى في دارنا، عزت عزك. علاش؟ حيت الفو اتر انتيليجون. شنو غتربح شنو غتخسر، سا كومونس باغ لو سالير. اضعف ما يمكن تعطيني هو لو سالير. يعني انت شركه محقوره ما عندكش ان برودوي مزيان، ما خدامش مزيان اكسيتيرا، عطيني سالير بوان، حتى انا غنعطيك خدمه، راك ماشي غتصدقوا عليا. ولا باش من منطق انت غيبقى تبقى تحكم فيا، اجي مع 8 خرج مع 12 تعطلتي مع 6 دير كدا شد كونجي كدا فهمتيني. باش من منطق غتحكم فيا وانت ما كتخلصني حتى ريال. ايوا تخيل معايا انت غدا غتمشي تشكي تقول لهم حكات خونا خدمني 6 شهور وما خلصنيش. راه كلشي غادي يلومك انت اخويا مهدي. باش نكونوا فهمتي واقعيين، باش نكونوا واقعيين. راه بحال شي فهمتي بحال شي بنت سكنات مع ولد 6 شهور وما تزوجش بها ومشات كتشكي، راه هي مشات بالرغبه ديالها. راه سي باغي خويا. النهار الاول كنحط النقاط على الحروف، هذه الخدمه هذه فهمتي، هذه راه الخدمه هذه، راه انا خدام مع با ودير لي صالير راه باش تكون عارف. دونك الخدمه ما فيهاش لو بروفيسيونيل. تيبغي الواحد يكون شويه ماتور، يكون شويه فهمتيني شاد بزمام الامور، وتيبغي الواحد عاوتاني يكون شويه ديتيرمينون في شي حوايج. دوز ليا اونتروتيان كويز تيست ايكري اللي بغيتي ماشي مشكل، انا معول على لي كومبيتونس ديالي. ها انت تيستيني اخويا، دير ان بروسيسوس دو ريكروتمون فيه 700 مليار نهار ديال التيست ماشي مشكل. دوز ليا انت الكتابي والشفوي وفهمتيني، ودوز ليا الكونكور د الحبل ودوز ليا الحديد واللي بغيتي. ولكن فاش غادي ننجح في هاد لي كونكور كاملين وهاد لي زيتاب كاملين ديال زونتروتيان وتجي دوو معايا على الصالير، ديك الساعات انا غادي نخرج جناحي. حيت ما غدوو معايا على الصالير انت غتكون انت صافي تشوما فاليدي داكوغ. و لو صالير انا ديجا حاط لكم واحد لا فيديو كيفاش تحسب لو صالير مينيمال اللي غيكفيك. راني حاط لكم بالخوشيبات كيفاش كتزيد هادي على هادي الترونسبور اكسيتيرا الماكله انسي دو سويت، باش انت فاش كتمشي كتكون داير في بالك لو مينيموم اللي خصو يبروبوزي ليك وكتنيغوسي معاه. وكتنيغوسي مي كون على يقين مادام شاف معاك لو صالير الا وراك عجبتيه، وكون على يقين مادام بروبوزاك تخدم فابور الا وداك السيد ما عمرو ناوي يخلصك. كون على يقين الا لا كنتي كدير ليه شي خدمه تنقول لك اللي الا مشيتي انت ما غديرش. كاين شركات في كازا بعدا انا كنعرفهم شخصيا ديال التكستيل بالضبط في عين السبع بالضبط، هادو دايرين الكومبين مع ناس ولا دي زونكادرون وبالضبط عساس كاع بالضبط. راه نقول لكم شكون عساس في واحد ليكول معروفه بلا ما نقول سميتها، غير كدير السوتنونس انت كتكون باقي جديد باقي فتي كيشدك تيديك تخدم عندهم انت فرحان كتقول واو دبر ليا في خدمه.
هادوك الناس شنو خدمتهم؟ كيشدو دوك لي نوفيل غوكرو اللي باقيين جداد ما عارفين والو يلا قارين، تيخدموا بهم واحد 3 شهور ولا 4 شهور وكيجريو عليهم. هذيك عائله فاميليال. فوالا. انا نقول لكم شنو كاين دابا. هذا مثلا من تقريبا من 2011 الوقت اللي عرفت انا هاد لافير هادي لدابا، غتمشي لداك البوست بالضبط غتلقى اللي دخلات لي كتخرج او بو ديال 3 ولا 4 موا ولا 6 موا كاع، فهمتيني. وغتلقاهم كاملين جايين من نفس ليكول ومروكوموندين مع نفس السيد بحال التصبصيره. باش تكونوا عارفين راه كاينين اللي تياكلوا الطرف د الخبز غير مع الدراري اللي ما عارفينش. دونك الواحد يرد شويه بالو. بيلوجو جاوبتني عاوتاني. صاحبتي كانت في شركه وزادها طاش زائد واحد ماشي حشومه، تخدم بنفس الصالير. راه هي اللي خدمات، راه ماشي هو اللي بزز عليها. راه فاش كيبروبوزيك واحد شي حاجه كيمكن لك تقول ليه لا. ودابا انت عندك اختك في الدار، فيما كتقول لها غسلي لمها كتقول لك اه. واش انت واحد النهار غتحشمي تقول لها غسلي لمها؟ راك ما غتحشميش، حيت فيما كتقول لها كتقول اه. وتعطيها تسيق الداري تور كي كنتي كتقول لها غسلي لمها غتقول لك لا اجي نديرو النوبه. تما غتفكري 4 المرات قبل ما تقوليها ليها. ولا سي باغي. انا عندي شركه مروكريتي واحد ب2000 درهم، تنقول ليه شد ليا لاكيس كيشدها، تنقول ليه صاوب لي طابلو اكسل كيصايبو، تنقول ليه صاوب ليا ما نعرف انا سيستيم دانفورماسيون كيصايبو، تنقول ليه صاوب ليا انايا فيديو مونتاج كيصايبو ب2000 درهم. ايوا علاش ما نقوليش لا نورك عليه وب2000 درهم حيت هو باغي. سي نورمال. اما فاش كنهضر وانا كنمشي معكم بعيد، ديري لي انت القالب قول لي شوف انا راه ما كنعرفش ندير هذه المساله، ولكن كاين واحد صاحبي يقدر يديرها لك. انا نسولو بشحال ونرد عليك. هو راه ما صاحبك ما غيديرها ما والو. انت سير جيب صاحبك حطو قول ليه شوف غادي نحطك على واحد البيعه وشريه خذ 200 درهم. واخا شنو هي؟ قول لي غادي يقول لك صاوب لي مونتاج فيديو، قول لي نقدر نصايبو وقف ليه في 1000 درهم، وانت راه عندك 200 درهم في هذه البيعه والشريه. جيب صاحبك حطو قدامو بقى يهضر معاه هيتو يخلصوا 1000 درهم. سير انت صاوب الفيديو وجيب عاوتاني صاحبك يوريه الفيديو وقول ليه بصحتك الله يعاون الله يسلم، وانت درتي معاه قوالبو. هو كيصحاب صاحبك اللي دار هاد المساله هادي. صاحبك واخد 200 درهم انت واخد 800 درهم، وانت فهمتي بيع وشريه مزيانه. فوا اتر انتيليجون صاحبي. فوا اتر انتيليجون بوغ غانيي صافي. ما يمكنلكش فهمتي حيت ما يمكن. فاش نقول لك انايا ما قولي ليه لا على الخدمه الزايده، ماشي يقول ليه لا الله ينال ديال امك عاوتاني. راه ما هي راه يا ميل فاصون دو دير نو. مي تكون انتيليجون صافي. جاب لك بيعه وشري يقول لي خويا انا ما كنعرفش شهاده الضعف فهمتيني الراميد، انا ما كنعرفش اخويا الله يحسن العوان. ولكني كنضرب نمشي نسول فهمتيني. غدا عاوتاني يدير ليه خلق عليه فيلم قول ليه شوف راه واحد الدري درت ان بوست في انترنت، واحد الدري عيط ليا راه قال لي يمكن لي راه بغيتي تستقبلو. جيب صاحبك بحال انت ما كتعرفوش دوي انت وياك حتى غير تساوى معاه يمشي صافي. صاحبك ياخذ جطون تاخذ جطك، ولا خلي صاحبك يخدم بصح تخلص في الخدمه وتاخذ غير 300 درهم ولا شي حاجه وكلشي عندك انت ربح. هذا ما كان اختي. درت جيستيون ودابا مرق 4 ما لقيتش خدمه. باش تنصحني واش ندير شي شعبه اخرى ولا لا هادشي ولا خويا ياسين باش ما نكذبش عليك. جيستيون سي اون فهمتي. شوف جيستيون غنسولك سؤال واحد، شنو هي حرفتك؟ ما تعرفهاش. قاري الكونطابيليتي، قاري الفينانس، قاري الماناجمنت، قاري الماركتينغ، قاري كلشي، وما ما عندكش شي حرفه. يعني انا جو سوي بوغ الواحد يتسبيسياليزا فهمتيني. جيستيون كوميرس فهمتيني داكشي باش ما كذبوش على الله فهمتيني. راه انا بحالي بحالك تقريبا قاري نفس الدومين. نهار بغيت نخدم لقيت راس مالي هضره صافي. راس مالي هضره زعما غنتحط نبقى ندوي صافي. ما عنديش شي حرفه ولا يعني الشركه من غدا تصيفطك تجيب واحد اخر تحط واحد اخر بلاصتك. يعني داكشي علاش انا فواحد الوقيته مشيت تعلمت حوايج اخرى. يعني حرفات. شي حاجه تعلمتها في الانترنت، شي حاجه تعلمتها فهمتيني خلصت باش تعلمتها وهي غدا. علاش؟ وما كذبش عليك انا واحد الوقيته كنت باغي نقرا الحلاقه. علاش؟ حيت لقيت بلي حلاق عنده حرفه عليا. شي حلاق ما يشوميش وانا نشومي. سي نورمال. دونك دابا فهمتيني بوغ تو دير اخويا ياسين سي تري ديفيسيل باش انك زعما سي تري جوستيفيي لو فيت انك ما عندكش زعما tu as eu du mal à trouver un travail grâce لهاد الخدمه ديال هاد الدبلوم ديالك. سي نورمال فهمتي. باغ كونطخ 4 سنين بزاف.
فهمتيني، حيت بهاد الدبلوم يمكن لك تخدم في بنكة، يمكن لك تخدم في كوميرسيال، يمكن لك تخدم في شركات البيع والشراء، غير في مرجان راه يدخلوك، راه سناك يدخلك. فهمتيني، راه كان خصك عاوتاني حتى انت ديفيرسيفي لا ميثود ديالك دو شوازيغ دو. فهمتيني، حتى الا كان ما عندكش مع لي زونتروتيان دومبوش. فهمتيني، راه اونتروتيان في شركه ماشي هو اونتروتيان في شركه اخرى. راه كاين شركات اللي كيحكروا في لي زونتروتيان وغتوحل فيهم بصح، وخاصك تكون فهمتيني كيف ما تنقولوا بالدارجه ديالنا ناب، يعني تكون كدوي باش تنجح. وكاينين دي زونتروتيان اللي راه اي واحد يدوزو يجيبو. فهمتيني، حيت اون فان كونط دابا انت خاصك تكومباري راسك بلا سيتوياسيون ديالك. دابا انت تشويه ازيرو، يعني تلقى خدمه غير ب 1000 درهم راه مزيانه لك، راه تشويه افونسي. ما تبقاش تقارن راسك بواحد قرا معاك مثلا وخدم ب 6000 درهم ولا ب 7000. انت سير على قد الجهد ديالك. نهار تكون خدام ب 6000 درهم وتلقى خدمه ب 4000 درهم، نقول لك لا ما تمشيش ليها. ولكن دابا اكطويلمون خاصك ربما انا ما عرفتكش انت فين دفعتي السي في، ولا شنو درتي، ولا فين وحلتي، ولا اكسيتيرا. واش ما كيعيطوش لك كاع، ولا كيعيطوا لك وما كتصدقش. فهمتيني، ولا كدوز لونتروتيان وكتوحل في واحد ليطاب معينه. انا ما عرفتش. الحمد لله والشكر لله، باردون. دونك مي 4 سنين بزاف. حيت 4 سنين راه الا دفعتي غير 5 سيفيات في النهار، راه غادي يكونوا عيطوا لك واحد 10 الشركات على الاقل في عام. فهمتيني، راه غادي يكونوا 6 ما قبلوك، 4 بقاو كيفكروا شويه، وفهمتيني وبقى عندك الاختيار بين جوج واختاريتي وحده. فهمتيني، ستاتيستيكمون بارلون. ولكن ما نعرف مي كنظن انايا خاصك ربما تبدل لا ميثود ديالك دو ريشيرش دو ترافاي. Othman Abbar, je voudrais justement vous remercier pour votre aide en tout ce qui est préparation pour les entretiens. Votre vidéo m'ont vraiment aidé pour être embauché au sein d'un centre d'appel. Shukran bzaf. Avec grand plaisir, خويا Othman. Dernièrement, je reçois beaucoup de messages. Dernièrement, je reçois certains commentaires des زوينين. شكرا لأي واحد كيخلي لي كومونتير بحال هذا. هذه هي لا فري موتيفاسيون سانسيرمون. فهمتيني، فاش كنحطو فيديو في يوتيوب ولا شي حاجه، راه زعما فهمتيني فهمتي، هذا هو هاد لو جونغ دو فاش كتشوف بلي داكشي اللي كتحط راه كيعطي المفعول ديالو، راه صافي. هذا هو هذاك هو راه بحال المغني، راه فاش كيشوف اغنيته طالقها طوموبيل ولا طالق واحد كيغنيها بالزنقه، راه داك هو البليزير ultime ديالو، انه كيقول ها انا درت واحد الاغنيه وحطيتها في يوتيوب وسمعوها الناس وحفظوها وكيقولوها. راه هكاك حتى انايا فهمتيني، راه فاش تنحط فيديو فيه تقنيه معينه ولا كذا، فاش كنشوف واحد شافها وطبقها وخدم هذاك هو الربح. هذاك راه بليزير كبير هذاك اصاحبي. راه فهمتيني، راه ما غيتصورو حتى واحد. واخا نعيا ما نوصف ليك، انا راه ما كذبش عليك. فاش كيتحط ليا كومونتير ولا هكذا راه كنفرح حتى انايا. والفرحه الكبيره هي انك تلقى واحد الدري كان بالنسبه ليه يخدم في شركه شي حاجه اللي امبوسيبل، وقدرتي تقنعو ولو غير بالصوت ديالك، وكثر من داكشي مشى طبق داكشي وصدق. صافي بليزير. وهذه كنظن هي اكبر تمرد واكبر ثوره يمكن الشباب يديرها اوجوردي. هذا ما كان. الوغ سيدي محمد فخير، ما عرفت واش تعرف شويه على لي ليسونس برو ماركتينغ ديجيتال؟ لا، الماركتينغ ديجيتال اخويا محمد مانطون سي بيان دو لو كونيتر. فهمتيني، سي ان اتو. لي بوست بداو شويه كيترقعوا دابا، وليتي كتقدر تخدم بواحد 5000 6000 درهم، باسكو كاينين شركات دابا اونتر اوتر الشركات اللي كيخدموا مثلا في لا كومونيكاسيون في ليفينمونسيال و اي با كو دابا انا كنعرف شركات في ليموبيليي، شركات خدامين في المهم في دوطخ دومين، في الالكتروميناجي. ولاو تيركروتيو فهمتيني، و ils s'intéressent à leur politique on va dire فوالا ديجيتال. يعني كتقدر تلقى واحد لو سي ام، ولا كتلقى واحد فهمتيني ديفلوبور ولا شي حاجه فهمتيني خدام اون فادير عنده بوست عنده علاقه غير بهادشي. فهمتيني، ايتيل كو راه ماشي كاملين عندهم ان بيدجي. يعني خاصك تكون كتميتريزي اونتر اوتر سي او او، يعني سكون ابل لو ريفيرونسمون ناتوريل. يعني انت ما تصورش راه غيحطوك غتعطيك واحد البيدجي ديال مليون في الشهر. فهمتيني، هاك خدم ليا مع راسك، خدم ليا جوجل اربيتراج، خدم ليا فهمتيني لي بيبليسيتي فهمتي لادوورد اكسيتيرا. لا نسى، وماشي كاملين عندهم ان اوتي.
راه كيجي كيحط لك ان كونت موديراتور عنده في الباج فيسبوك، في كومون ديراج، في لاشين يوتيوب اكسيتيرا، تيقول لك يلاه طلع ليا لي فيو، ساشون كو الا كنتي فهمتيني ضابط الاس او او ديالك كلشي وكذا، راه خاصك على الاقل، تنقول لك على الاقل 6 شهور باش تطلع 5% الاودينس ديالك. هادشي سو سون دي ستاتيستيك ديال اليوتيوب هادو، باش تكون عارف. دونك مزيان تمشي لداك لو دومين، ولكن لي ديبوش ديالو، اش غنقول لك، دابا في 2020 راهم احسن من 2017، ولكن لي زوبورتونيتي قلال، وخصك تكون انت عاوتاني حريفي. والاغلبيه اللي كيدخلوك كيف ما قلت لك ما تيكونش عندهم لو بودجي ديالهم، لو بودجي كوم ما تيكونش، اي ان ميم طون تيكونوا معولين عليك انت باش في شهر تطلع لهم فهمتيني لي شيفر ديالهم. هادشي اللي كاين، مي سي ان دومين كي تخي تخي باسيونون. وانا شخصيا ما كنشوفش علاش الواحد ضابط الامور ديال مثلا الماركتينغ ديجيتال غيمشي يخدم مع واحد اخر. دير اخويا انت لاشين ديالك وان سيت انترنت وتوكل على الله، طلع. الا صورتي 1000 درهم في الشهر، بديتي كتصور 1000 درهم في الشهر، مزيانه. 1000 درهم وانفيستي ودير وكذا وجرب هادي وهادي وهادي، ديك الساعه غيولي عندك انت ان بروجي خدام عليه، اي اون باراليل يمكن تمشي دير الكونسلتينغ، ولا يعيطوك شركه مثلا تخدم لهم غير اون فريلانس ولا شي حاجه مثلا. كيكون داك لو بروجي عندك فهمتيني، فهمتي هو المعيار، ولا بحال كنقولوا البورتفوليو ديالك. كتقول ها نتوما اون شين يوتيوب، ها سيت انترنيت، ها جروب فيسبوك، هاك اكسيتيرا، ها شنو درت، دونك ها شنو نقدر ندير لكم تو سامبلومون. Amen. Bon. Bonsoir frère Ayman, j'espère que vous allez bien. Tout d'abord, s'il vous plaît, j'aimerais bien savoir lequel entre ces trois centres d'appel est le meilleur. Intelsia, Citel ou AXA, et merci d'avance. خويا بيان سور غادي نقول لك اكسا، وغنتبعها غنتبعها غنتبعها بانتلسيا، وغنتبعها بسيتال. هادشي الترتيب اللي قلت لك، ما تسولنيش علاش فهمتي. باش ما نسبو حتى وحده، ما ندخلوش في الديتاي، انا قلت لك شنو كاين. اكسا، انتلسيا، سيتال. هذا من جهه اخرى كاع الثلاثه مزيانين، كلهم عندهم ليفولوسيون، كلهم عندهم لونتروتيان صعيب، كلهم عندهم لا كارير، كلهم عندهم لي مويان فهمتيني. غير كوتي ستابيليتي اي كوتي فهمتيني شنو يطرا مثلا في حالات ما بحال دابا هاد الكونفينمون طرا اكسيتيرا. هنا كيبان لك اللي عندها لا بوليتيك ديالها سوسياتال شاده فهمتي، ce qu'on appelle la responsabilité sociétale de l'entreprise. Ouais, je dis que l'entreprise, effectivement, le facteur humain يعني au centre de la politique ديالها ولا لا. ou en même temps واش عندها بصح les moyens ولا les ressources pour appliquer ديك la vision RSE ديالها ولا لا. سي فاسيل نبقى نقول لك انايا حكا فهمتيني، nous avons la ressource humaine au centre ديال لا بوليتيك ديالنا ايتو، ولكن فاش كيجي بحال هاد الكونفينمون ايتو ما كنخسر عليك حتى ريال، ولا كنجري عليك، ولا كندير لك فهمتي. جو بونس راه فهمتوني فين دويت. دونك جو ريفيان رابيدمون باش ما ندخلش في الديتاي، ما بغيتش ندخل في الديتاي في هاد لو سوجي هذا. كاينه اكسا اون بروميير لو، انتلسيا ابري سيتال. مي سينون يعني الا حطينا هاد لي تخوا سوسيتي في زعما في ان انفيرونمون ستابل، يعني في الحياه العاديه، راه كاملين زوينين، كاملين بخير، كاملين سون دي سوسيتي سيريوز. الوغ كنضيعو في واحد الحاله تفشات انك واخا كتكون مدوز ديك الخدمه وعندك اتيستاسيون ديال الخدمه، وكيقول لك المدير ضروري ستاج، والمشكل اللي ما كيخلصكش. اختي خاصك تقولي لي لا، راه كنعاود نجاوبك على نفس السؤال. اختي جوله ولا خويا جوله، راه ممكن تقول لا، راه ما فيها حتى شي عيب. راك الا قلتي وداك الشيء ما مسلككش، المشكل ماشي فيا انا اللي اقترحت، المشكل فيك انت اللي قبلتي. باش نكون معاك واضح، راه كاين اللي عنده مليون في راس مالو حل شركه، مليون. راه كاين اللي انت عندك الفلوس عليه وحل شركه وانت ما حلهاش. كاين اللي معول على الخدمه ديالك باش يخلصك ب 2000 درهم. باش تكوني عارفه يعني، ما تمشيوش بزاف مع المظاهر ممكن
نتيا وانتي تقولوا لا، راه الا حسبتوها حتى فينونسييرمون بارلون، راك راك الا دخلتي تخدم بهاد الظروف هادي انت غتبقى تصرف على ديك الخدمه، ماشي هي غتصرف عليك. اي لا اون بريز تو زعما توت لا لوجيك دو لا شوز، يعني اوني بحال قلتي. فهمت كيفاش نقول لك؟ الخدمه اللي الا باز مديوره باش تخلصك غتولي انت كتخسري عليها وكتمشي في حالك. لا، لا، لا. الصايمه فطري على شي حاجه اللي مزيانه، ما تفطريش على شي حاجه اللي خايبه، شي حاجه اللي قليله. سمعت مؤخرا في هذا الحجر الصحي شي شركات طالبين الناس ولكن بغاو يديروا اونتروتيان في ابليكاسيون ديال كاميرا. واش هادشي نورمال؟ بيان سور سي نورمال اختي جولا. بيان سور سي نورمال عادي، راه بنادم دابا خدام ا ديستونس عادي جدا، ما فيها حتى شي حاجه. الوغ ميرسي ايمن. امتى كيبدا خلاص في لي سونتر دابيل؟ ابخي ان موا او بلوس باش نضرب حسابي حيت غادي نخوي مافيل. خويا مراد شوف، ما كاينش امتى كيبدا الخلاص في سونتر دابيل وامتى كيبدا الخلاص في السبيطار وامتى كيبدا الخلاص في كذا اكسيتيرا. أه الخلاص الخلاص كومون ديراج، كتسني كونطرا مثلا اليوم، اوني كوا اوني لو 16 ماي، داكوغ، سنينا كونطرا بدينا الخدمه اليوم. كاين ما يسمى بلو موا كونطابل في اي شركه. لو موا كونطابل شنو هي؟ هي مثلا تيكون الخلاص لو 30، لو موا كونطابل تيكون مثلا من لو 20 لو 20، ولا من لو 19 لو 19، ولا من لو 16 لو 16 اكسيتيرا. علاش؟ حيت باش نخلصك انا في لو 30 يوصلك لو صالير ديالك، خاصني يكون ديجا عندي لي زاليمون دو صالير، يعني اسافوار مثلا لابسونتيزم، شحال غيبتي من النهار، فهمتيني لي كونجي اللي ما خديتيش ولا اللي خديتي اكسيتيرا، لا بريم ديالك، اكسيتيرا. المهم اونتر اوتر كل صالير تيكون كومبوزي من بزاف د الحوايج. داكوغ. ما يمكنلياش انا نخلصك لو 30 ونكون هاد لي زاليمون بوكليتهم لو 20 لو 29. صعيبه، سي با فوزابل. علاش؟ حيت كتكون الشركه فيها 5000 ولا 6000 واحد، يمكنلياش انايا ككونطابل نطريطي لك، فهمتيني؟ والا كيكون لو موا كونطابل عندي من لو بروميير لو 30، ولكن الخلاص تيكون حتى لو 15 ولا لو 10 ولا لو 6، ما تيكونش لو بروميير. المهم بعباره اخرى تيكون عندك ان موا كونطابل. سنينا الكونطرا لو 16، الوغ حنا غادي نفرضوا بلي لو موا كونطابل عندنا لو 25، من لو 25 لو 25 في هذيك الشركه. دونك من لو 16 لو 25 خصني نتخلص فيها في لا فان دو موا. داكوغ. كنتخلص فيها في لا فان دو موا، وعاوتاني من ديك لو 25 اللي خدمت حتى لو 25 الاخرى غنتخلص فيها في لو موا الاخر. وهي غادا الشركه اللي ما كديرش هذا النظام راه ماشي شركه، راه شي حاجه، راه ما عندها لا نظام لا والو. انا جاوبتك على السؤال ديالك اخويا مراد بطريقه تقنيه، زعما بلا ما تبقى تقول لي سونتر دابيل ولا ماشي سونتر دابيل. الشركه اللي ما غتخلصكش في الايامات اللي خدمتي من الدقيقه الاولى اللي غتدخل عندها راه مشكله، يفو سبوزي دي كيسيون. شيماء كونت لي سونتر لا هادي واقيلا جاوبتي مراد. داكور. اودي او سي بي ولا اونيب غادي يخلصك غير هاد المرض، بغاو يخلقوا عرق الناس ولكن بزاف اكسترا. كلكم سمعتوا الحاله ديال سميره اللي كانت خدامه في مخبزه في اكادير وتعسف اللي جا. اختي ما سمعتش انا هاد سميره باش ما نكذبش عليك، ما عمري سمعت هاد القضيه هادي. الوغ غير عندو هاد الحال. سلام ايمن، واش تو بو نو دير علاش لي زونتربريز كيقبلوا لي ديبلومي ليكول بريفي كو صحاب لافاك sachant que sachant que les conditions pour réussir sont plus dures et le diplôme est étatique. مزيان. دونك خويا امين، هذا السؤال زوين عجبني. دونك قلتي لي علاش الشركات كيقبلوا غير لي ديبلومي من لو ان سي جي اكسيتيرا وما تيقبلوش من لافاك، sachant que لي كونديسيون باش تقبل باش تشد ديبلوم في لافاك اصعب بكثير اكسيتيرا. مزيان. اول حاجه هاد النوع من الجمل ولاد كيتسموا هادو انا كنسميهم الافكار الجاهزه.
هاد النوع من لي بريجوجي ولا لي زيدي زعما ما عرفتش سميتهم فرونسي. المهم افكار جاهزه ميمكن لياش نقبلهم الا في حاله وحده، الا كانوا 100% من الشركات داكوغ في واحد المده زمنيه معينه ركروتاو 100% من الناس من دي زيكول اللي جبتي و 0% من لافاك. الا كان عندي واحد حاله وحده قرات في لافاك وتركروتات في هاد الشركات، فهاد الطرح ديالك كيبطل. وهذه هي الحاله اللي كاينه دابا، حيت لا قلبنا غادي نلقاو ناس قراو في لافاك وخدموا في هاد الشركات. كاين عاوتاني تيقول لك علاش البنكات ما كيدخلوش الدراري، كيدخلوها البنات، ولا حكا لي سونتر دابيل كيدخلوها غير اللي عندهم الباك، ولا حكا هاد النوع د الشركات كيدخلوا ما كيدخلوش اللي دايره الزيف اكسيتيرا. هادو كيكونوا افكار جاهزه اي سو سون دي بلوكاج اللي تيكونوا غير كيما تنقولوا دي بروي دو كولواغ. داكوغ هادشي الا دوينا على واش هادشي اللي قلتي بصح ولا ماشي بصح. الوغ حنا غادي نعتبر راسي انا خدام في الاغاش وبصح كندخل غير الناس اللي شادين ديبلومات من هاد لي زيكول ماشي من لافاك، وغنحاول نجاوبك علاش. أه... تخيل معايا انت كتلقاي واحد الخطاب معين ولا كتعطي واحد لا فورماسيون في واحد القاعه فيها 20 ولا 30 واحد، وتخيل راسك كتعطي نفس الخطاب في واحد القاعه اللي فيها 200 واحد ولا شو داك لونفي شحال كيهز، بارفوا راه الالاف، فهمتيني يقدر يهز 1000. الوغ اسكو بوغ توا دوك الناس اللي في لونفي واللي كتار غادي يقدروا مثلا ياسيميليو الميساج ديالك كتر ولا قل من دوك الناس ولا دوك العشرين؟ الوغ نمشيو حنا بريزونمون اخر. تخيل معايا داك لونفي كلو عندهم سؤال الواحد بغاو يطرحوه عليك باش يفهموا، وداك السؤال غادي ياخد دقيقه باش يتقال، وانت عندك غتاخد دقيقه باش تجاوب عليه، واخا هادشي راه لوجيك. وشوف شحال ديال الوقت خاصنا باش كل واحد يطرح سؤال في دقيقه وانت تجاوبه في دقيقه. دونك هنا سكي رونتر اون جو سي لا كاليتي دو لا فورماسيون. بغينا ولا كرهنا لا كاليتي دون فورماسيون دوني بار اون سول بيرسون، فهمتيني الواحد 1000 ولا جو سي با موا انايا شحال ديال البشر تيكون داك لونفي، نديرو حنايا 300 الواحد ولا ما عرفت 200 مثلا على اقل تقدير. راه بغينا ولا كرهنا راه لا كاليتي ديال ديك لا فورماسيون راه سا توش، فهمتيني ولا فهمتيني الي موان on est زعما on est moins زعما d'un point de vue QSE. الناس اللي قاري الكاريتير يفهموني. d'un point de vue QSE راه on est moins زعما efficace que un groupe ديال 50 ولا 30 ولا une classe ديال 20 personnes. D'accord? Sans parler du suivi administratif, sans parler de etc. Donc, أنا فاش يكون عندي ان بوست مثلا ا بروموفوار وتنكون خاصني ان بروفيل بون انا ما دويناش على الناس اللي عندهم ان كايي تشارج مثلا لي كابيني دو ريكروتمون اي تو، كتجي الشركه كتقول لهم شوفوا جيبوا لي بروفيل او ان سي جي عنده الى اوكوبي هاد لو بوست بوندون 5 ans اكسيتيرا، تيكون ان كايي تشارج. انا كندوي لك على الشركه ديالي انا و جو بو ريكروتي نابورت كي. داكور؟ دونك عندي اون انفلوب كونساكري لو ريكروتمون، مثلا عندي 6 المليون ولا 10 المليون خصني نجيب بها ان انجينيور ولا ان انفورماتيسيان اكسيتيرا. راه باش كنجوستيفي ديك لونفلوب ديالي ولا داك لو بودجي اللي غادي نكونساكري للريكروتمون، باش غادي نجوستيفيه، غادي نجوستيفيه بلو روتور سور انفيستيسمون. خاص داك السيد فاش يدخل عندي للريكروتمون البوست ديالي خاصو غير يدخل ليا القد والقد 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 المده ديال 6 ولا 7 شهور. دونك autrement dit le rendement il doit être assuré un minimum. ou باش يكون le rendement assuré un minimum باش à ton avis باش غادي assurer بلا qualité de formation. C'est normal.
انا مثلا كيعجبني الطياب البلدي، كيعجبني ناكل جو سي با موا مسمان ومولف في كسكسو بالبولايتو، بغيت نتزوج بلا ما نحكمو، بلا ما ندخلو في الاحكام القيمه. اطون نافي منين خصني نجيب مرتي؟ اذا كنت انا بلدي، كيعجبني الطياب البلدي انا، فهمتيني؟ ايوا غتنوض عاوتاني بنت المدينه غتقول لك علاش حكا هاد السيد هذا فاش كيبغي يتزوج كيجيبها من العروبيه، ما كيجيبش البنات اللي ساكنين مثلا في كدا ولا وعندهم انستغراميتو هذا. فهمتي؟ ماشي حكم، ولكن فاش بارابور لشنو انت باغي، فهمتيني؟ بارابور شنو انت باغي راه كتختار بلوز او موان البروفيل اللي غادي يليق ليك. واعتذر على هاد ليكزومبل، ونتمنى يكون الميساج وصل لك اخويا. سلام خويا ايمن، واحد استشارة إلا كان ممكن. أنا conseiller de vente technico-commercial il y a presque un an et 2 mois. Alors, il y a presque un an et 2 mois dans un magasin de vente de matériel de bricolage connu partout au Maroc. Alors, magasin de vente de matériel connu بزاف au Maroc, 2500. قولي بريكو مون صافي. Salaire de base à Lyon. شنو هي؟ حاليا باردون. كنفكر كنفكر changer l'emploi زعما. واش سي بيان changer cet emploi par un centre d'appel سيتيل؟ شوف راه ميمكنلكش تقول لي مثلا انا كنلعب مع البارسا وعيطات لي الرجاء واش نمشي ولا ما نمشيش. سا ديبون، راه خصك سي ان كروازمون اونتر سكو توا tu envisages في لا كارير ديالك. واش بالنسبه لك اللهم تكون تلعب في البارسا فابور ولا تكون تلعب في الرجاء بان سالير مزيان؟ تو فوا راه خاصك تريح مع راسك وتشوف لي زومبيسيون ديالك كيفاش كتشوف راسك من دابا واحد 3 ولا 4 ans، وتشوف واش المهم عندك هو لو صالير، واش المهم عندك واش سمية الشركة، واش المهم عندك هو الحرفة اللي كدير، واش المهم عندك هو الدومين اللي خدام فيه، واش المهم عندك. شوف راه ما كايناش خدمة زوينة وخدمة خايبة. هادشي اللي بغيت نشرح لكم دوبي توجور، فهمتيني؟ يقدر انا تكون خدمة زوينة بالنسبة ليا، انت خدمة خايبة بالنسبة ليك، خدمة تنجح فيها انت، خدمة ما نجحتش فيها انا. وشنو كيخلي هاد المسألة كاينة؟ كيخلي سي كو التركيبة النفسية ديالنا ماشي بحال سكون نونفيزاج حنا، ماشي راه كاين اللي يحطوها في بيرو يعطيه 4000 درهم حياته كاملة يفرح، وكاين اللي يعطيه خدمة روتينيير ما يقدرش، خصو يتحرك، خصو شي حاجة ديما يتعلم، كاين اللي ما كيطولش في الخدمة. دونك جو نو بو با تو ريبوندر فاسيلمون لهاد لا كيسيون. خصني نريح معاك، نعرف لو تيب دو بروفيل ديالك، لي كومبيتونس ديالك، الطموح ديالك، فهمتي؟ وديك الساعة نجاوبك. الا جاوبتيني غير كوتي صالير وي سونتر دابيل حسن، كوتي صالير. Côté conditions de travail, évolution de carrière, oui, le centre d'appel c'est un bon tremplin. دابا كاينين شركات كيخدموا من لي سونتر دابيل، ماشي سونتر دابيل مي كيكونوا خدامين في لا غولاسيون كليون. خدمه في سونتر دابيل كوميم كتعلمك بزاف د الحوايج. كنتي باغي تاخد كريدي باش تشري طوموبيل، باش تشري دار، باش تتزوج، باغي امبلوا ستابل، وي سونتر دابيل مزيان. جو بو ديجاجي واحد 7000 درهم، 6000، 10000 فاسيلمون، فهمتيني؟ كنتي باغي تحرق ولا ما نعرف، دونك وي سونتر دابيل مزيان. علاش او بو دو 6 7 mois tu peux avoir un visa، سير الله يعاونك. ولكن باش تقول لي مثلا بغيتي تخدم ابخي في انجليك، ولا ابخي بغيتي تخدم في شركه كبيره اخرى بحال هذيك اللي خدام فيها انت، سونتر دابيل سي ريان، سي ان موفي شوا، اي انسي دو سويت. محمد تايب، او لي زامي، محمد تايب سي ان غون مسيو. قبل ما نقرا لا كيسيون ديالو، اي واحد عنده علاقه بالميتي ديال délégué médical. Mohamed Taïb, c'est quelqu'un qui fait ce métier depuis 1900 et quelques. قديم. ومهم من الناس اللي اكتيفيست بزاف في الجمعيات وداكشي ديال لي ديليغي ميديكو. المهم هذا راه شرف ليا بعدا يحط ليا هادي كيسيون، صافي بليزير. واي واحد عنده باغي يدخل لهاد لو دومين ولا عنده كيسيون بهاد لو دومين ايتو، سي محمد تايب. راه شحال هادي كنحاول نسجل معاه فيديو، وشحال هادي كنحاول نصور معاه ايتو، وما كتبش بحكم انه في مراكش وانا هنا، وبحكم انه عنده لي زوكيباسيون ديالو. انا كنجدد ليه من دابا كنجدد ليه زعما سميتو الدعوه، الا بغى يدير معنا شي لايف ولا شي حاجه بخصوص لو ميتي دو ديليغي ميديكال، مرحبا من دابا، فهمتيني؟ ولاشين راه محلوله ليه. وراه كيما قلت لكم ها هو محمد التايب، دخلوا، عنده اي حاجه عندها علاقه بديليغي ميديكال، هو احسن واحد يقدر ينصحكم.
والله ما يسير هذا كبرت قدام عينو هاد السيد راه هو اللي كبرني راه بحال كتقولوا من العائله المهم بوغ انفورماسيون لا شوز كومون اونتر تو alors tous c'est de ne pas connaître pourquoi les gens vont pour recruter et qu'il faut répondre à son besoin exactement خويا محمد je pense que tu réponds la question de recrutement et c'est parce que نتا tu es à ma connaissance انا ما عرفتش بالضبط شنو كدير mais forcément tu fais du recrutement entre autres ربما في le cabinet فين خدام دابا ولا شي حاجه donc oui effectivement donc انت tu connais احسن منا كاملين les contraintes c'est-à-dire les contraintes de recrutement اللي كتكون عند الشركه ماشي عند le candidat واحد entretien المدير ديالك يقول الناس ما غاديش نوعدكم بصالير ولكن بورسونتاج ouais donc ce sont des petites entreprises ما عندوش لو بودجي باغي تدخل ليه باش يخلصك سي نورمال خويا ايمن بغيت نسولك pour les banques vous savez que les postes proposés et moi par rapport les demandeurs d'emploi j'ai des stages dans des banques je suis un profil débutant dans les banques je suis un profil débutant licencié est-ce que vous pensez que ضروري piston secteur bancaire puisque les postes قلال quelle est la meilleure banque au niveau de la rémunération خويا meilleure banque au niveau de la rémunération à ma connaissance et d'après les informations que j'ai كاين bien sûr قرض فلاحي كاين البي ام سي او هادو sont les salaires vraiment مزيانين بزاف après les salaires moyens on peut parler de تجاري وفا banque on peut parler de BMCE BMCI peut-être légèrement يعني BMCI راه كتبدا تدخل في البنكات العيانات après les salaires plus ou moins عيانين on est sur la banque populaire pardon كاين عاوتاني comment dirais-je كاين ما بغيتش نقول لك ما بغيتش نقول لك السياج حيت السياج صافا السياج كاين اللي خدموا مزيان كاينين البنوك التشاركيه تما كيخلصوا مزيان صافا كاين لي زورغانيزم دو ميكرو كريدي صافا اكسا كريدي اكدوم اكسيتيرا صافا ولاو كيحكوا جيبهم شويه ليجيرمون ماشي بزاف فهمتيني ليجيرمون باغ كونطخ كيما كنقول ديما لي بونك اللي غتدخل ليهم ماشي باش تشوف شي صالير زوين سي بور لا كارير بور لا ستابيليتي التوقيت عندهم زوين اي بور لو سوسيال فهمتيني كيفاش يقراو وليداتك الا بغيتي تشري دار بواحد لو طو دانتيري زوين تشري طوموبيل دير ان بلان دو روتريت ديالك ستادير او بو دو فهمتيني 40 50 عام يمكن لك تخرج في حالاتك افيك واحد 70 مليون تحتك ودير بها مشروع اللي بغيتي و افيك اون روتريت فهمتيني كونفورطابل جونغ 4000 5000 درهم بار موا فهمتيني الا كنتي غتدخل للبنكه باش توشي 6000 ولا مليون في الشهر انسى فهمتيني البنكه اللي غتدخل ليها سي بور اوتر شوز داكشي اللي ناقصينو في الصالير زيدينو في حاجه اخرى فهمتيني هذا اللي كاين ابخي واش البيستون ماشي البيستون اي خدمه في العالم يمكن تدخلها بالبيستون يمكن تدخلها بالزهر يمكن تدخلها بدراعك يمكن تدخلها بلي كومبيتونس سا ديبون دو بزاف د الحوايج اللي منهم ظروف اللي ماشي انت اللي كتجيريها سا ديبون دو داك خونا اللي حاطينو ديك الوقيته كيركروتي سا ديبون دو زهرك انت ديك الوقيته سا ديبون دو بزاف د الحوايج ما كاينش شي خدمه كيدخلوا لها غير بالبيستون وما كاينش شي خدمه كيدخلوا لها غير بالكونكور باش نكونوا واضحين كاينين دي بوست كيدخلوا لك فهمتيني كيدخلوا لهم الناس غير بالبيستون ولكن هذوك تيكونوا دي بيستون جوستيفيي بحال دابا حنا باغيين ان ديريكتور ريجيونال ولا شي حاجه ما يمكنلكش حتى تجي تقنعني باللي راك فهمتيني لوغيا دو باك بلس 7 مثلا او ان سي جي هاد العام ما عندكش زيرو اكسبيريونس وكتقول لي حكا راه جو بو اسوري حيت ديريكتور ريجيونال الا ما كنتيش ديجا واخد دي ريسبونسابيلتي سيميلير ميمكنلكش تقنعني بلي غتدخل وغتقدر على ديك الخدمه خاص الواحد يكون داخل ديجا بحال داك البوست وخدام فيه ايطو هنا اون بارل دو فهمتيني دو ريكومونداسيون ماشي بيستون دو ريكومونداسيون حيت داك البوست يكون ميمكنش نعطيو لاي واحد بحال كتقول بوست ديال رئيس حكومه ولا شي حاجه راه خصك شكون تدخلوا فيها بزاف د الحيتيات ابار لو سافوار فير ديال لو ميتي
فهمتي؟ حيد من بالك هاد المسألة ديال البيستون، وغنعاود نجاوبك كيف ما جاوبت السيد ولا السيدة قبيلة. طونك ما عندناش 100% دي بيرسون، يعني 100% دي بيرسون في داك البوست كيدخلوا غير بالبيستون، الا غير واحد فينا دخل وما كيعرف حتى شي واحد ما دخلوش، دونك هاد المعلومة كتبطل 100%، هاد الطرح كيبطل. دونك كاينين الناس ديجا خدموا في بنكة بلا بيستون، صافي كنت انت يمكن لك. توكل على الله. اوتر بوين ابورديتي زوين سي كو لوفر ولا لي سيفي اللي كيتصيفطوا كثر من لا دوموند. وهاد المسألة خويا راه واقع في العالم كامل، راه حتى فرنسا فيها هاد المسألة، حتى امريكان، حتى اكسيتيرا. دونك ما تبقاش تحصر، ما تبقاش تركز على هاد المسألة صافي وتعكز. شوف اللي يخدموا. تخرج غير نهار للشارع وتمشى على رجلك واحد 50 متر مع جوايدك الثمانية، وشوف الناس كاملين اللي في جوايك. هذا غيدخل يخدم سربيه في قهوه، هذه غتدخل خدامه في مكازه، هذا كتبيع تشري في كاساريه، هذا خدام في بنكه، هذا خدام في اداره. هذوك الناس كي داروا خدموا كاملين، كي داروا خدموا. مشي معاك بعيد، دخل اخويا لكل بلاصه وسول. السلام اختي بخير، نسولك نتوما كتبيعوا، نتوما دروكري؟ اييه. بغيت نسولك ما ديرش نقلط الصواب. كي درتي خدمتي في هذه الخدمه؟ وغادي يقول لك كي دارت خدمات، وهي غاده دخل انت عندهم كاملين، دخل عندهم تمشى واحد 50 متر، ايوا ودير بحالهم وغتخدم. سي نورمال، سي نورمال. كي داروا خدموا دوك الناس. راه انت فاش كتمشي مثلا عند غزال، ولا كتمشي عند خضار، ولا كتمشي عند بنكه، ولا كتمشي عند مقاطعه، ولا كتمشي عند دوك الناس اللي كيسربيوك، شنو دوك؟ ماشي مغاربه، راه بحالهم بحالك، غير كي داروا خدموا انت ما عارفش، ما عارف. سي نورمال. دونك دير هاد المساله وغيجيب الله التيسير. الوغ ومزيان توحشناك اخويا، عقلت عليك منين اول مره حليتي لاشين يوتيوب. اول واحد كيهضر بواقعيه على سوق الشغل في المغرب. شكرا على روح المبادره والبارطاج. شكرا اخويا محمد ركراكي، الله يحفظك ليا. نجدد الشكر ديالي لكم كاملين على لي كومونتير ديال التشجيع اكسيتيرا مؤخرا. بزاف الناس كي كومونتيو في لاشين، لي زابوني كيتزادوا ايتو، هادي مساله زوينه. دونك الله يسهل اموركم. شكرا جزيلا. شكرا لاي واحد كيشجع ايتو. على شي شركات انت مدوز غير ستاج كيسولك واش كنتي فايت دير كونطرا انابيك وكيخاف يدير لك الوراق، حيت لا خدمتي مره اخرى غادي نجاوبك يا اختي المره السابعه كتحطي كومونتير. من حقه يقترح عليك اي كونديسيون، من حقك ما تقبليش. صافي هنا كتسالي. راكي 7 المرات كتقولي نفس القضيه، ما عجبوكش هو. شوف، من حقه يبروبوزي لك كونطرا ماشي غير انابيك، الله يجعلو يقول لك انا بغيتك تخدمي ليا فابور لمده 7 سنين، من حقه. ولكن طونك انتي قبلتي تو اسوم. عادي، سي اون اوفر اون دوموند عادي. شنو لافي ديالك على لي زونتروتيان ا ديستانس؟ عادي جدا، عادي بحال اونتروتيان نيشان. داكشي اللي كيتابليكا على هذا كيتابليكا على هذا، زعما ما عندوش شي بارتيكولاريتي. في الوقت العادي زعما لما كانت لا كورونا لا والو، يمكن لي نقول لك فهمتيني ردي البال. مي دابا عادي، ولا بنادم شركه في فرنسا كدوز لك اونتروتيان سكايب في المغرب، يعني عادي، ماشي مشكل. سي اون براتيك اللي خدامه دوبي توجور. انا كنصح الناس ما امكن يبعدوا كل بعد على المجال ديال مراكز النداء، غتضيع حياتك. خويا صمد، بون، وي انو، فهمتيني، وي انو، فهمتيني. فاش كتشد نهار مثلا من 8 الصباح ل 8 الليل، ما يمكنش تحكم على كلشي يكون خدام في دومين واحد، ما يمكنش تحكم على كلشي ما يكونش خدام في دومين واحد. صعيبه القضيه. راه اللي يقدر يوصل لشي حاجه وكيخدم فيها راه كيخدم فيها، فهمتيني. ربما بالنسبه للظروف ديالك انت سونتر دابيل ماشي اون بون اوبسيون، وي، مي بالنسبه لواحد اخر راه هذاك السونتر دابيل اللي انت ما غتنصحش به الناس، اللي مثلا كيخدم الناس بلا كونطرا، ولا اللي مثلا كيخدم الناس في ظروف اللي خايبه، راه كاين اللي بالنسبه ليه هذاك مفر، كاين اللي محتاج ديك الخدمه بدوك الظروف القاسيه. دونك ما يمكنلكش انت تقول ليه لا ما تمشيش ليه. سيغت، فاش يكون لومبلويور بغض النظر على واش السونتر دابيل ولا لا كيقترح ظروف اللي ماشي لوجيك، تخدم بلا كونطرا، تخدم بصالير عيان، تخدم اكسيتيرا، وي. حتى انا بيني وبينك جو سوي بوغ الواحد يكون شويه اكزيجون، ولكن راه فاش كنطيح انا مثلا مع كيجوني حالات وكتشوف الظروف ديالهم، راه الله يحسن العوان. دونك ما يمكنلكش تحكم تقدر تقول مثلا كنصح الناس
ما يمشيوش لاي سونتر دابيل اللي اختاروا، يمشيو لسونتر دابيل عندهم امكانيات اللي كيسنيو كونطرا اكسيتيرا. وي باش تقول بنادم بالسونتر دابيل كدومين لا، ما يدخليش حيت غادي يضيع حياته. نعطيك غير مثال بسيط اخويا صامت، مثال بسيط. حاليا حاليا الوقت الحالي، ياك كورونا ياك حتى واحد ما خدام ياك كلشي حابس، كاينين دي سونتر دابيل اللي جلسوا الناس من شهر 3 جالسين ما تيخدموا ما والو، ماشي تيري ترافاي، جالسين وخلاو ليهم لو صالير ديالهم كامل بلوس اون موين دو بريم. كيشدوك 3 شهور الاخر ديال الخدمه ديالك، لا بريم كيديروا لا موين ديالها وكيصيفطوها لك. يورينا خويا صامت شي شركه ديرها معاك، ولدابا تنقول لك لدابا يلا كاينين دي سونتر دابيل صغيورين في كازا، وصغيورين تنقول لك عشان صغيورين ميم با 20 بوزيسيون. هزو داك الماتيريال داوه للناس الديور ديالهم وبقاو خدامين تيلي ترافاي. كيف ما كان الحال، ها هما دوك الناس عندهم ان صالير في الاخر الشهر. بالنسبه لواحد اللي خدام في شركه اللي على حد القول ديالك ماشي سونتر دابيل، راه دابا اون ديفيكولتي ولا كتخلصوا السينيسات ولا ما كيخلصوش كاع، حتى ديك السينيسات ما عندوش. دونك علاش تنقول لكم الافكار الجاهزه ما خصهاش تكون عندنا. فهمتي؟ الافكار الجاهزه في اي حاجه ما خصهاش تكون. ديما نكونوا سوبجيكتيف، ديما نكونوا غولاتيف. انا اليوم خدام انجينيور في شركه ب 11000 درهم، نقدر غدا نخدم ب 1000 درهم في شركه اخرى حيت الظروف غتحتم عليا. مشى هذاك العهد ديال والدينا ديال لاستابيليتي ولا العهد ديال كندير ان شوا في 1980 وكيبقى خدام عليه حتى 2070. لا، دابا نقدر انا من هنا لغدا فهمتيني الظروف تبغي انني نكون خدام غير في يوتيوب، خصني نكون واجد هاد المساله هادي، نكون ضابط الامور، عارف اليوتيوب شنو كيبغي، عارف المسائل اكسيتيرا، بادي شي حاجه في اليوتيوب انسي دو سويت. تقدر غدا عاوتاني الظروف تبغيني نكون سي با موا خدام سيكوريتي، خاصني نكون عارف الشركات اللي كيخدموا سيكوريتي، الناس اللي كيخدموا انتريم، الناس اللي ما كيخدموش انتريم، لي سالير، لي ديبوش اكسيتيرا. غدا عاوتاني تقدر تجيني خدمه مثلا جو سي با موا ديليغي ميديكال، نكون ديجا داير فورماسيون حاطط الدبلوم تحتي، نكون فليكسيبل. ماشي نبقى نقول انا لا شي انا وحق الرب والله لا شي نهار شتوني خدام في هاد الخدمه هادي. لا، ما تعرف الوقت شنو تجيب، خليك اوفير. عرف مزيان تكون عارف لي سونتر دابيل مزيان لدرجه انك تقول بنادم ما تضيعش وقتك فيهم، سا مونطخ كو راك عارف شويه الدومين. ولكن المعرفه ما خصهاش تضرك، خصها تنفعك. فاش كتعرف مثلا الحنش وكتعرفو فين تيكون وكتعرف القرصه ديالو واش كتقتل ولا لا، وكتعرف هادشي خصك تعرفو باش نهار تكون كتمشى في الغابه ويخرج لك الحنش ما يأذيكش. ماشي هادشي تكون عارفو باش عمرك ما تمشى في الغابه، حيت سينو الحنش يقدر يكون في بيتك، يقدر يكون في القهوه، سينو الا تبعتي هاد المنطق راه ما تمشي حتى شي بلاصه. ونتمنى انه فهمتيني هاد المثال يكون لخص داكشي كنت باغي نوصل لك. بيان سور الدراري للتذكير كاع هادشي اللي تنقول من نهار بديت كندوي حتى لدابا نونغاج كو موا، سي ما بروبر فيزيون دي شوز. يمكن نتوما ولا شي واحد اخر يكون عنده واحد الراي اخر، وداك الراي الاخر يكون هو اللي صالح ليكم. فهمتي؟ باش ما يبقاوش تقولوا راي من هو اللي عنده الحق ولا كذا. لا لا لا، هذه سي اون فيزيون ديالي انا، نظره ديالي عندها علاقه بلي موين ديالي انا وبداك الشيء اللي عارف انا والمعرفه المتواضعه ديالي. يقدر واحد غدا يطلع يقول لكم شي حاجه يكون عنده الحق ولا ما عنديش، حنا عاد تنعطيو الراي ديالنا وصافي. نزيدو نكملو. دونك فينالمون هاد الفكره ديال اللايف كانت زوينه. جو بونس كو حلينا بزاف المواضيع اللي الصراحه ما كانتش في بالي نشوف كاين لي كيسيون بزاف. باقيين شويه د لا كيسيون. شوفوا ماشي مشكل فين وصلنا. سلام اخويا بخير، بغيت نستشر معاك، عندي باك ايكو اي ديبلومي جيستيون. الوغ باك ايكو داكوغ اي ديبلومي جيستيون. هاد الدبلومي ما بقيتش حملت بحكم تجربة فاشلة، وكنفكر نبدل الكارير ندير دبلوم الكتريسيتي. و بون جي 24 ans، تكون عندك حتى 70 عام، هذا ما سي جامي ترو طار بور بيان فيغ. ابخي الكتريسيتي وي مزيانه،
راه لا خدمتيها باك بليس دو الكتريسيتي راه مزيان. راه قلت لكم قبيله، انا زعما باقي دابا كنفكر نقرا الحلاقه باش تعرفوا. انا اللي غنصحك تعلم حرفه، الحلاقه، الانفورماتيك، فهمتيني، الالكتريسيتي، الميكانيك، هادو النجاره، راه هادشي هو اللي فيه الفلوس، وهادشي هو اللي ما فيه الشوماج، حرفه. زعما نكون معاكم واضح الدراري، بغض النظر على الستاتيو اللي غيكون عندك ولا شي حاجه، اون سون فو. دابا راه ولينا كلنا قارين الكوميرس، كلنا قارين الماركتينغ، كلنا كنقدروا ندويو. دابا الكوتشينغ راه ولا كلشي قاري الكوتشينغ، كلشي، وتا اللي ما قاريش كيدوي. فهمتي؟ دونك بعدوا شويه من هادشي. الواحد يدير واحد لو ديبلوم تحتو ديال حرفه، فهمتيني، حرفه. وراه الحرفه باش زوينه. دابا انت قريتي الالكتريسيتي مثلا وقاري لا جيستيون، الا حليتي واحد المحل، بحكم انك قاري الماركتينغ يطور، يمكن لك مثلا تفوت دوك الصنايعيه اللي ما قاريش داك الشيء مثلا. باش ما كنكذبوش على الله. شوف احقر حاجه مثلا، صندالة الميكا مثلا، صندالة الميكا حنا اللي بالنسبه لنا برودوي حقير، وراه كتلقى كاوري في فرنسا داير شركه قد قلت لك كتصوب هذاك البرودوي الحقير. علاش مالو؟ هو زعما ما قاريش شي قرايه اللي تمكنوا انه يصنع لك حتى هو ان برودوي سوفيستيكي بالديزاين ديالو فهمتيني، بالمارشندايزين داكشي. وراه كتلقى قاري المارشندايزين وقاري داكشي كامل وكيبيع لك في الاخر طوفيطه. علاش؟ حيت القرايه مزيانه، وريني فاش كطيح للتيران ما خصكش تخرج من لا ريغل. خصك تبدا بواحد المشروع اللي غادي يكون من الغد ليه يبدا بنادم يجي يشري من عندك. حل قهوه، محلابه، جيب الحوايج من تركيا وبيعهم، شي حاجه اللي بايعه راسها. ماشي تمشي تقرا ليا في لو ان سي جيب لي الماركتينغ، انوفي، كريي، ستيف جوبز، الابل، كوكا، وهذا كتجي انت كتختار عليا شركه كتبيع السيلو حقا تيقول لك صباح الخير فاش كتنوض توضى في الفجر. ولكن ما والو. كونوا واقعيين. انا راه بزاف كيجيبوا لي افكار ديال المشاريع، راه كنبقى كنشوف كنبقى كنشوف. لا، تكون عندك واحد لو بودجي اللي صغيور، بدا بواحد المشروع اللي كوبيي كولي اللي معروف، اللي كان من شحال هادي. يعني حل لي انت قهوه ولا محل صغير بيع فيه الحوايج، ولا بيع فيه الماعن، ولا فهمتيني، ولا دير انت سيبر ولا بلاي ستيشن ولا هذاك الشي فيت في. نسى عليا الماستر اللي عندك، نسى عليا تنقول لك فهمتيني القرايه الواعره اللي قريتي، نسى لي كومبيتونس ديالك، هبط شويه داك ليغو، هبطو شويه. حنا الديفو فينا كنخرجوا من دوك الشركات ديجا كنكونوا كابرين في الفشوش، والدينا مكبريننا في الفشوش. عندك شومبر ديالك بلاي ستيشن 4، عندك بيسي بورتابل، فهمتيني، كتلبس احسن حوايج، تجين، فهمتيني، انستغرام خلاص، لي ستوري اكسيتيرا، فهمتيني، تاكوس انسي دو سويت، لي فواياج ا ليترونجي، فهمتيني، باك بلس 4، باك بلس 5 اي تو. فهمتيني، الواحد ما كيبقاش راضي يقرا مثلا في جو سي با موا، ما تيبقاش راضي يقرا، فهمتيني، يخدم في سونتر دابيل، فهمتيني، ما كيبقاش خادم راضي يخدم في ب 2000 درهم. فهمتيني، كتجي حشومه يشوفوا لي كامارا ديال لي كوليك ديالو سيك واحد سي با ما واحد البيكانطو ولا كليو جوج ولا، فهمتيني. نورمال اصاحبي، انا كنت تنقرا ماستر في ايكول بريفي في بولو، ولا معنا شي واحد انا كيعرفني من لي كوليك يقولها، راه كانت عندي اونو انايا، اونو موديل 86. وبنادم كيجيك باودي، كيجيك ب سي با موا برونو اخر ما خرج ديك الوقيته بيتو، انا كنجيب فهمتيني اونو. عندي التصويره نحطها لكم، هزت فيها 8 ديال الناس غادي موصلهم لاكار كازابور. يلا. ايوا ديجا باش تقرا في ايكول بريفي وفهمتيني، وهذا راه سا مونطخ كو عندك ان سيغتان، فهمتي، كاينين لي مويان. ولكن نونبيش كو الواحد خصو يعرف القدر ديالو هو، ماشي القدر د والديه. وتا انا ا ليبوك ما جو بوفي با افوار ان بوست بلو ديبلوم ديالي، ساشون كو تا انا كان عندي ان ديبلوم تري فهمتيني في شكل. وباقي عاقل ديك الوقيته كنت درت ان بوتي بروجي كي دوري واحد 2 ولا 3 موا. كنت كنبيع لي زيسباس بوبليسيتير، والو. خلقت السيت ديال ليكول ديالي كنحط فيه غير لي زانفورماسيون ديال الاداره، حق عندكم راتراباج، حد عندكم كذا. بدا كيدخل لي واحد 90 فيزيتور في النهار، غير لي زيتيديون. مشيت عندك لي كافي و اي شركه عندها علاقه بلي جون، دوك لي زاجونس دو فواياج اي تو. قلت لهم انتم بقاو تخلصوا لي ان ابونمون في الشهر ديال باقي عاقل 200 درهم،
وبقاو تحطوا لي بيبليسيتي، حطوا لي فواياج، حطوا العمره، حطوا كدا، حطوا لي بروموسيون. ديك الوقيته كانت واحد القهوه، كانت لا مود ديال القهوه، كدير بحال قلتي دي سواغي فهمتيني اكسيتيرا. وخدمت واحد الشهرين 3 شهور، دخلت بها مشيت بوكس مثلا. ابخي خدمت في سونتر دابيل صافي، وسونتر دابيل هي باش بديت كنشوف شي انصالير حتى انا وليت غادي مثلا. ولكن اون با باس علاش دويت معكم انا على هاد المساله هادي. الواحد ما يكونش حشمان حيت عنده صنعه. دابا انا ندير شي، كون عندي ديبلوم د الحلاقه، اول ما غندير غنجمع واحد 4 ولا 5 المليون وغادي نحل صالون، نحط فيه 3 ديال الكراسه ولا 4، ونخدمو مزيان، ونجيب الدراري الحلاقه يخدموا فيه فاسيلمون، يبقى يدخل لي الفلوس مثلا. ولكن الوقت ما عنديش باش نقرا الحلاقه مثلا. دونك انت ايفيكتيفمون يمكن لك تقرا لي الالكتريسيتي، النجاره اللي بغيتي، لي سميتها هذيك لي زينيرجي رونوفلابل، هادو كاملين مزيانين. خويا ايمن، واش عندك شي ايدي على هادوك اللي دايرين ليسونس برو لي زالتيرنونس مع اكسا، واش غادي يديروا ليهم ريكروتمون ديريكت؟ وي خويا، وي غيديروا ديجا. واقيلا كاينه شي بروموسيون، حتى انا كنخدم مع اكسا. واقيلا لا بروميير فاك دخلات، واقيلا جو بونس كنا درنا ليها تشطوره في، ما عرفتش واش هما ولا ماشي هما. المهم انا ما كندير تشطورال بزاف ديال لي فاك. كانت واحد لا فاك واقيلا ولنا التيرنونس. شحال هادي راه في واقيلا ما نعرف، ما عنديش معلومه اخويا السور، ما نقدرش نكذب عليك. ولكن زعما بالنسبه لاكثر راه مزيان دخلهم سي بخير. دونك الناس اللي قارين لي زاسيرونسيتو راه مزيان، سي رباح. كاين لي سونتر دابيل اللي بغاو يديروا ديك القضيه ديال حكا بيريود فورماسيون ما تخلصش فيها حتى لو تخوازيام موا على الزعما. وراه خويا نوفل عاوتاني راه نرجعوا نفس الهضره د قبيله، هما يقولوا اللي بغاو وانت قبل اللي بغيتي. عادي جدا. صافي هما يديروا حتى 600 قرن ديال الفورماسيون نو ريمونيري، ولكن انت بخير فهمتي. ولكن لا فورماسيون ما يخلصوهاش حتى سيزيام ما من حقهم، حيت لا فورماسيون خويا كتقام عليهم بالفلوس. الا كانوا تيفورميوك وتخرج وتخدم في جهه اخرى ما عندهم حتى شي ربح. دونك لو صالير ديالك يعطيوه لك ماشي مشكل، ولكن لا فورماسيون من حقهم ما يخلصوكش فيها ولا ما يخلصوكش حتى السيزيام موا. حيت راه عادي، هو تخيل دابا انت كنجي عندك انا كنتعلم الحرفه وكنمشي نخدم في جهه اخرى، كيستافد منها واحد اخر. سي نورمال، ساشون كو راك عندك فورماتور، راه عندك اون سال دو فورماسيون. راه غير انا دابا الا بغيت ندير فورماسيون للدراري راه كنكري قاعه بزاف د الفلوس. لا الله يحفظك لينا خويا ايمن، شي كتاب على الفونت باغ تيلي نقراوه ابار لي 112 تكنيك دو فونت. لا فونت باغ تيليفون اخويا، شوف تعلم لا فونت اون جينيرال، ماشي خاصك تعلم الماركتينغ اي لا فونت. لا فونت باغ تيليفون راه غير اون برونش من لا فونت اون غرو. خاص الواحد يكون ميتريزي لو بروسيسوس دو فوندر. تبيع برودوي، تبيع فكره، تبيع كتاب، تبيع راسك، تبيع فهمتيني. فاش كتعلم لو ماركتينغ اللي هو لا سيونس ديال بصح، ابخي tu peux te spécialiser. يمكن لك تبيع وتشري في الانترنت، يمكن لك تبيع وتشري بصح، يمكن لك تبيع وتشري في التليفون، يمكن لك دير البورت ا بورت، يمكن لك تبيع وتشري في ماغازا اكسيتيرا. وما كاينش كتاب واحد. راه لا فونت نقدر انا ندير لك غدا كتاب ديال لا فونت فهمتيني، ما كاينش كتاب واحد. كتقرا بزاف لي زابروش، كتحاول تقرا شويه لا بسيكولوجي، تقرا السوسيولوجي، تقرا عاوتاني لا بسيكولوجي ديال الدريات، ديال الشراف. لا فونت او سينيور، راه كاينه لا فونت ديال لي سينيور بوحدها مثلا، كيفاش تبيع الشارف فهمتيني. خصك تكون عاوتاني اجور في شنو طاري دابا هادشي ديال لي جون فهمتيني، انستغرام، سناب شات، تروك ماشان، يوتيوب، فوالاوار، هادشي كاع خصك تميتريزيه. كومونتير انسي دو سويت. فاش يكون عندك رونديفو مع شي كليان اللي يكون شويه جون، سير دخل الفيسبوك ديالو، ضرب طليله، شوف واش كيبغي. كاين اللي كيبغي الفورمولا 1، كاين اللي كيبغي فهمتي. راه شوف، راه بوغ فوندر، راه ما يمكنلكش انت كتهضر مع الكليان وما كتصدقلكش وكتقول لي ما كنبيعش. il faut préparer la vente. la vente c'est de la manipulation. c'est de la manipulation. كنتي في السونتر دابيل، كنتي في مغازا، كنتي في كلشي، مشينا غير يدخل عندي كليان المغازا، كنقول لها فاكينه ممكن تعمر لي هاد لافيش سميه كنيه اكسيتيرا. كندخل العشيه عنده الفيسبوك، العشيه ندخل عنده الفيسبوك، نضرب طليله عنده شنو كاين وهذا وهذا، ونصيفط ليه مثلا ميساج ولا ميل من بواط ميل اخرى، بونجور يا اون بروموسيون كدا اكسيتيرا فهمتيني، وانسي دو سويت.
بقى على القرص. اي سي كوم سا، سي كوم سا. شوف il faut toujours avoir شوف الا ما كنتيش انتيليجون، شوف الذكاء راه هو كلشي. راه الا ما كنتيش راه غير قزار كتمشي عنده تيقول لك شحال بغيتي، راه بعد كفته وكيزيدوك واحد شويه فوق العبار. داك الشويه علاش كيزيدوا لك نتايا؟ باش كيتسمى دار معاك ان جيست كوميرسيال باش انت كتعاود ترجع عنده. ولا كتمشي عند السربي تيقول لك واش بحال العاده. علاش؟ فهمتي؟ بارابور للسربي اخر هذا غيعجبك اي سي انسي دو سويت. دونك باش نجاوب على لا كيسيون ديالك، قرا اي كتاب بان لك ديال لافونت، واخا تكون فيها 5 صفحات، واخا يكون كاتبو شي واحد تنقول لك ما عنده حتى شي اكسبيريونس. اقرا لافونت شحال ما عرفتي شحال ما مزيان، وكتاب غيديك الكتاب. تكنيك دو فوند غديك البي ان ال، غديك اللونغاج كوربوريل، غديك سميتو لا بسيكولوجي السوسيولوجي، غديك مثلا جو سي با موا لا ديونتولوجي ديال لي كوميرسيو، غديك لي تكنيك دو فوند، غديك الماركتينغ ديجيتال وهي غادا وانسي دو سويت. الوغ ميرسي خويا ايمن بوغ لي زانفورماسيون تروك ماشان، حيت لكن كي دوز فوالا جاوبتي. بغيت تنصحني بشي كتاب باللغه الفرنسيه. اختي اللغه الفرنسيه خويا بلوتو، انا اللغه الفرنسيه ما زعما ماشي، انا الفرونسي اللي عندي فهمتي راه ماشي ما فهمتي معلم، انا معلم نهضر بالفرونسي ونكتب بالفرونسي سون فوت، ولكن باش تسولني في الجرامير وداكشي زعما داكشي مخلي الاختصاص. بونسوار ايمن، بونسوار اختي حسنه، السلام سي فو بلي كيلكو زانفورماسيون بوغ شي واحد اللي باغي يدير الفابريكاسيون دي تويو. فابريكاسيون دي تويو، سلام. شي واحد باغي يدير بعد هاد لا فابريكاسيون دي تويو سي لا بروميير فوا كنسمع بها، فهمتيني؟ ولكن اي دومين خويا بغيتي تخدم فيه خاصك دوكيمونطا فيه، وخاصك تسول اهل الاختصاص. هادي سي اون سبيسيفيتي. عمري ما خدمت خويا ولا عرفت شنو هو هادشي اللي قلتي دابا، ولكن كون انا يقين الا بغيت نخدم فيه ولا ندير فيه مشروع، عطيني سيمانه غادي نولي ضليع في هذا الموضوع. انايا نجيب لك حتى لي فورنيسور اللي غادي يكونوا مزيانين. بون هادي جاوبتي. خويا ايمن كيدير لا بروسيدور ديال الريكروتمون ا ديستونس في لي سون دابيل. ما كايناش بروسيدور وحده اختي ايمان، راه كل شركه ولا البروسيس دو ريكروتمون ديالها، كل واحد وشنو. مي زعما لو ماكسيموم اللي يمكن يكون شنو هو اونتروتيان تيليفونيك، اونتروتيان ا ديستونس سكايب ولا شي حاجه، و اونتروتيان تدخل دوزو في ايكري. و ايكري سا فيدير سوا غادي يكون في اللونغ في لا لونغ فرونسيز وغادي يكون في البسيكو تكنيك. بحال ان لين كتدخل بحال دوك اللي بحال يحط لكم انا في السيت كتدخلوا دوزوه. هذا هو اقصى ما يمكن سونتر دابيل يدير لك زعما، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. كتدخل دوز ليكري بسيكو تكنيك و ليكري عادي، ولا بغيتي لي زيكزومبل راه حاطهم لكم في السيت، سيري دوزيهم. خويا ايمن عندي واحد الكيسيون، انا دابا خدام تكنيسيان اي تي شي ارت كوم سوب، ما عرفتش شكون هاد الشركه. اي تيب دو كونترا ان ابيك، واش ملي تسالي ان ابيك بيريود 2 ans واش اوبليجي على وي بيان فا اوبليجي ما يبقاش داير لك ان ابيك، ما بخي واش غيخليك بعدا ولا ما يخليكش، هادي يدبر راسو. و سميتو واش غيدير معاك سي دي اي ولا سي دي دي، سا ديبون عاوتاني. راه الكونطرا ماشي ما كاينش شي حاجه كتوبليجي على شي واحد يدير معاك شي تيب دو كونطرا، فهمتيني؟ راه يمكن يدير معاك سي دي اي سي دي دي اكسيتيرا، سا ديبون. بون باقي لي كيسيون بزاف. انا الصراحه بديت كنسخف شويه، اصلا هاد اللايف كيسخف دوبي توجور. مالوغوزمون ما عرفتش شحال الوقت درت في هاد اللايف. انا غادي نحاول نتيليشارجي ونخلي ليكم فلاشين الناس اللي يلاه التحقوا ولا شي حاجه. هاد لو لايف راه درتو ما كنت معول عليه ما والو، زعما مريح كنشرب قهوه ديالي في البالكون، وقلت زعما هاد المجموعه هادي عمري ما درت فيها شي حاجه، زعما كيف ما قلت لكم حتى اكسبتي الدراري وكان اكسبتي لي بوست، مي زعما عمري ما درت شي حاجه فيزافي لهاد لا كوميونيتي اللي عندي في المجموعه. دونك غادي نحاول نحط اللايف في القناه. الناس اللي غيسمعوا اللايف في يوتيوب، الرابط ديال القناه غادي نكون حاطه في لا ديسكريبسيون كوم دابيتود، الناس اللي بغاو يجيو. ايوا صافي. كيف ما قلت لكم انا غير ديك المره درت لايف اوديو في القناه، كنت شويه معصب الا عقلتو على ود داكشي ديال الناس اللي خرجوا في طنجه ايتو. قلت زعما خصكش تبقى تتعصب على دير لايف، فهمتيني؟ دير لايف وانت ناشط وانت جالس. حنا حاولنا نجاوبوا على لي كيسيون اللي كاينين.
فورسيمون الا كانوا الناس في لي كومونتير ولا كدا كيحبدوا هاد القضيه هادي، يمكن نديرو لايف مره في القناه ماشي مشكل. بويسكو دابا حنا جالسين ما كاين والو، دونك ماشي مشكل نديرو دي لايف اي تو طونكو سي، دونك سا ريبون فو كيسيون، طونكو لي كيسيون ميبقاوش يتعاودو عاوتاني، مبقاوش نهضرو غير على لي سونطر دابيل اي تو. هادشي اللي كاين. و جو سي با واش يمكن ليا نانفيتي ناس معايا في اللايف يبقاو يطلعوا يديبو الا كانت هاد المساله قولوها ليا باش نبقاو نطلعوا ناس يديبو، كيف ما دابا كنشوف في يوتيوب اي تو كيديروا هاد الدراري بزاف. وهذا ما كان. يلا بسلام عليكم، وسمحوا لي ما بينتش وجهي في اللايف حيت راكم عارفين ديغنيغمون كنبين وجهي غير لظروف حيت مؤخرا طرا واحد لانسيدون باش بنادم يعرف شكون هو مول القناة ولا دابا معكم شي واحد تعرفوا واش انا ولا ماشي انا. مي ابخي اللايف هادي جو بريفير نخليها هكا غير الصوت باش فوالا نبقى انا على راحتي وصافي. مي لي فيديو راه وليت كنحط في الوجه ديالي حيت مؤخرا شي واحد دوا ماشي شي واحد، ثلاثه د الناس صراحه دوا بسميتي وكانوا غادي يديروا يخلقوا لنا مشاكل. الحمد لله الامور تقادات في اخر دقيقه. يلا بسلام عليكم وشكرا بزاف على التتبع، وشكرا اونكور اون فوا على الناس اللي كيديروا ابوني وداكشي كامل، والله يسهل الامور. تشاو تشاو.